اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وأسألك الأمان يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام، وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والديه شيئا. إن وعد الله حق، وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وأسألك الأمان يوم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلة التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. هلا إنا لذا نزاعة للشباب. مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وليرحم العبد إلا المولى. مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك هل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل هل يرحم الذليل إلا العزيز. مولاي يا مولاي أنت الخالق وأنا المخلوق وهل يرحم المخلوق إلا الخالق. مولاي يا مولاي أنت العظيم وأنا الحقير وهل يرحم الحقير إلا العظيم. مولاي يا مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي. مولاي يا مولاي أنت الغني وأنا الفقير وهل يرحم الفقير إلا الغني. مولاي يا مولاي
أنت المعطي وأنا السائل، وهل يرام السائل إلا المعطي. مولاي يا مولاي أنت الحي وأنا الميت، وهل يرحم الميت إلا الحي. مولاي يا مولاي أنت الباقي وأنا الفاني، وهل يرام الفاني إلا الباقي. مولاي يا مولاي أنت الدائم وأنا الزائل، وهل يرام الزائل إلا الدائم. مولاي يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرام المرزوق إلا الرازق. مولاي يا مولاي أنت الجواد وأنا البخيل، وهل يرام البخيل إلا الجواد. مولاي يا مولاي أنت المعافي وأنا المبتلى، وهل يرام المبتلى إلا المعافي. مولاي يا مولاي أنت الكبير وأنا الصغير، وهل يرام الصغير إلا الكبير. مولاي يا مولاي أنت الهادي وأنا الضال، وهل يرام الضال إلا الهادي. مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم، وهل يرام المرحوم إلا الرحمن. مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتحن، هل يرحم الممتحن إلا السلطان. مولاي يا مولاي أنت الدليل وأنا المتحير، وهل يرام المتعير إلا الدليل. مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب، وهل يرام المذنب إلا الغفور. مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب، وهل يرام المغلوب إلا الغالب. مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المربوب، وهل يرام المربوب إلا الرب. مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا الخاشع، وهل يرام الخاشع إلا المتكبر. مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك، وردني بجودك وكرمك وفضلك، يا ذا الجود والإحسان والتول والامتنان، برحمتك يا أرحم الراحمين.